ما في حدا قادر يقشع المشاعر قبل ما يأمن ويحب. حتى الوفا رح يطلع. قبل الميك اب كترطيب للبشرة استعملت جل بالصبار. وهيدا النوع من المرطبات أنا بحبهم بفصل الصيف لأنه بيبردوا على الوش نفس الوقت بيعطوا ترطيب بدون ما يعطوا جلوسي فينش أو بيشيلوا اللمعة من الوش بعد الميك اب. بعديها حطيت فاونديشن من تو فيست اسمه بورن ذس واي، واللون اللي أنا عم بستعمله وارم بيج. حطيته بواسطة الكابوكي براش على البشرة كلها وعلى حدود الوش. كمان قربته على الرقبة لأني كنت عم بستوحي هيدا الميك اب من سيرين عبد النور بمسلسل الهيبة. تعمدت اني انا افتح منطقة التشيك بونز او عظام الخدود لحتى ابرز العظام بهي الطريقة، لأنه راح احطلن هايلايتر بعدين. هلا اخدت بودرة شفافة من ماركة كريولاين وحطيتن على عظمة الخدود بهي الطريقة، وكمان وزعت البودرة الشفافة على الجفون بواسطة بلندنج براش أو فرشة دمج. وهيدي الفرشاية أنا مخصصتها لهي البودرة تحديدا، يعني ما بدمج فيها آي شادو. هلأ رح انتقل للحواجب أعملهم. أخدت ديب براو من انستيزيا بيفرلي هيلز، اللون اللي أنا عم بستعمله دارك براون بني غامق، وعم حاول اني انا اعمل حواجبي شوي يكونوا ستريت يعني مستقيمين شوي. عم حاول اقلد نفس اللوك تبع سيرين عبد النور. سيرين معروفة بحواجبها السميكة والستريت، بس بيكونوا على الذنب يعني على نهاية الحاجب بيكون فيهم كسرة خفيفة. هلا اخدت هيدا اللون اللي اسمه باكت من ريلودد باليت ايربن ديكي، وبلشت أدمج ابتداء من الزاوية الخارجية للعين باتجاه الزاوية الداخلية بهاي الطريقة. لو نلاحظ انه طول المسلسل سيرين عبد النور كانت تحط لبستيك احمر، وكمان عيونها كانت تعتمد الالوان الترابية والوان مطفية ما فيها لمعة. لهيك انا رح احاول احط اليوم بس الوان ترابية وبدون لمعة نهائيا. اخدت هيدا اللون باكت كمان حطيته تحت الرموش السفلية بهي الطريقة. وهلأ أخدت ال E25 من سيجما وعم بدمج. عم بتأكد انه اللون موزع بطريقة نظيفة بحيث انه من الزاوية الخارجية يكون غامق يبلش يفتح كل ما فتنا على الزاوية الداخلية. هلأ أخدت اللون البني المحروق اللي اسمه اند جيم وكمان ما في لمعة، حطيته بواسطة ريشة مشطوبة كأني عم حط ايلاينر قريب من خط الرموش بهي الطريقة، بس راح ارجع ادمجه بعد شوي. هلا اخدت البنسل براش من سيجما وعم بدمج وماسكة المراية لفوق لحتى استحكم بالدمج. هلا اخدت E25 وعم بدمج الزاوية الخارجية للعين لفوق لحتى البني الغامق يفوت مع الدرجات اللي قبل حطيناها. هلا اخدت لون لحمي على صفار شوي. هيدي الباليت من NYX ومخصصة للكونتور، بس لأنه هيدا اللون اللي أنا بدي إياه استعملته على الجفن المتحرك حطيته. بعدين رجعت أخدت E25 وعم بدمج الزوايا تبعت اللون. إذا بدي الدمج يكون على منطقة صغيرة ضيقة بستعمل البنسل براش هيدي. أنا مثل ما هلأ انتو شايفين عم بدمج اللون البني المحروق اللي اسمه اند جيم، عم بدمجه قريب كتير من خط الرموش مع الألوان التانية. هلأ نظفت تحت العين بواسطة براش كتير كبيرة، وبعديها رح انتقل دغري للكونتور. الكونتور لليوم رح يكون خفيف. طبعا أول ما حطيته كان تقيل مثل ما انتو شايفين، بس رح ارجع ادمجه ورح ارجع احط ترانسلوسنت باودر فوقه لحتى اخفف من حديته
لأنه سيرين ما كانت كتير تعتمد على الكونتور باللوكات تبعونا. مثل ما قلنا كان اعتمادها الكلي على الشفايف الحمر، اللبستيك الأحمر الصارخ. هلا عم بعمل كونتور بس لحتى حدد تقاسيم الوجه بدون ما يكون الكونتور واضح. بعديها رح احط بلاشر، ورح اعتمد نفس الطريقة اللي عاملينها على سيرين. البلاشر حاطينه من اول الشيك لاخره، يعني فوق الكونتور مباشرة، مش بس على تفاحتين الخد، يعني مش بس على منتصف الخد، لا، من اول الخد لاخر الخد لفوق، يعني فوق الكونتور مباشرة. بعديها رح ننتقل طبعا للهايلايتر. بس قبل ما ننتقل للهايلايتر هلأ رح نحط تحديد للشفايف. واخدت هيدا اللون ريد من ماك، حددت شفايفي، وانا عادة بحب اعبي شفايفي من التحديد. هلا اخدت ريترو كمان لون للشفايف احمر صارخ من ماك. هيدا بس ينشف بصير مات، واذا بتحبي يكون في لمعة فيكي تحطي جلاس، بس لانه نحنا عم نستوحي هيدا اللوك من سيرين كانت تعتمد المات ليبستيك او الشفايف المطفية بكل اللوكس اللي عملتهم بالمسلسل. هلأ بنتقل لرموش، وحطيت المسكرة المفضلة عندي حاليا اللي هي اسمها لوريال بارادايز اكستاتيك. حطيتها على رموش العلوية وكمان الرموش السفلية. هلأ أخدت هايلايتر من بيكا اسمه أوبال، وحطيته على عظام الخدود من أول خد لآخره مثل ما كانت عاملة سيرين. ولو تلاحظوا سيرين أكتر شي حتى الهايلايت هون، يعني ما كانت تحط هايلايت على وجهها على باقي أجزاء وجهها قد ما كانت تحط على الشيكس. هلا أخدت رموش من هاوس اوف لاشز، راح أكتب لكم اسمهم تحت بالديسكريبشن بوكس أو صندوق الوصف. طبعا بركبهم بعد ما ينشف شوي الجلو، وبتأكد انه هن يكونوا قريبين من خط الرموش. هيدا كان اللوك النهائي، بتمنى يكون عجبكم. اكتبوا لي اقتراحاتكم للفيديوهات الجاية، شو حابين تشوفوا على القناة تحت بالكومنتس. بليز ما تنسوا تشتركوا بالقناة قبل ما تطلعوا، اعملوا لايك لهيدا الفيديو واعملوا شير اذا شايفين انه ممكن هيدا الفيديو يفيد حدا من رفقاتكم. انتبهوا على حالكم، انا بحبكم كتير. بشوفكم وين بالفيديو الجاي. باي باي. I just can't let you go. Lord knows that I've tried to. You said I was the only one. No one likes being lied to.